قرية حجرية الكردية من عشيرة الكيتكان، لهم صلة قرابة مع قرى كوبوني والباب وعزاز مثل الجرجة وشبيران ونعمان وتل شعير وقع الكلبيل وشوا، وأكثر من 20 قرية في كوبوني. عدد سكان القرية حوالي 2500 نسمة، ومساحة القرية 1300 هكتار. تتبع لمحافظة حلب منطقة جرابلس المركز، تبعد عن حلب شمالا شرق 103 كيلومتر، وعن منطقة جرابلس غربا 3 كيلومتر. تحدها من جهة الغرب قرية حلوانية، ومن جهة الشرق مدينة جرابلس، ومن جهة الشمال حدود التركية، ومن جهة الجنوب قرية مرمى الحجر. القرية تقع على طريق الواصل بين أخطرين وجرابلس على مسافة 5 كيلومتر منتشرة على أطراف الطريق. وفي منتصف القرية جبلين متقابلين على شكل تلين. القرية قديمة، فيها معالم أثرية وبيوت عمرها أكثر من 200 عام، وكهوف قديمة ونقوش على الصخور تدل على الثقافة الزردشتية. قطع فخارية من عهد الخورية، يلتقى نقود بيزنطية ورومانية أثناء جرف التراب من مياه الأمطار. تشتهر القرية بزراعة بدرجة الأولى شجر الفستق الحلبي والقمح والشعير والعدس، وحديثا بزراعة شجر الزيتون وتربية المواشي ومقالع الحجر والنحاتة، وفي مجال البناء ومكابس البلوك. المعلومة من أحد أشخاص سكان المنطقة، وأنا ألقيها بصوتي محمد الأحمد، والشكر للمحامي علي عبد الله كولو.